السلام عليكم عفوا حبيباتي الوفيات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدا معكم هاد la vidéo اللي راكم تشوفوا فيه، راني ندير في تحضيرات باش نديكم معايا اليوم للعرس. Alors اليوم ديك عرس تاع وليد جارنا، يعني ماشي وليد جارنا، هذا وليد الدار، يعني كيما خويا. بالبركة عليه خويا عليلو، ان شاء الله ربي يهنيه ويعمر حجره ان شاء الله بالذريه الصالحة. Alors قبل هاد la vidéo نشكركم كامل مشتركيه، يعني اللي les abonnés تاوعي، يعطيكم الصحة، لانه بفضلكم اليوم درت 1000 مشترك. ان شاء الله نكون في حسن ظنكم، وان شاء الله يا ربي نكون سفيره للولاية ديالي. ان شاء الله دائما تشوفوا مني الحاجات المليحه وندخل بيوتكم وقلوبكم. هنا اديتكم العرس ل salle des fêtes تاع مروش بالقليعه، يعني اللي جاية تحت الاولمبيك، وتقدري تدخليها على طريق فوكا، يعني قدام سوق الفلاح القديم. هنايا يعني التحضيرات، واش ديت، واش وجدت يعني باش نلبس في العرس. هذا الكراكو ديالي جبدته، يعني كان مخبي جبدته. ما نكذبش عليكم، عندي مده ما روحتش للعرس. هاد المرة parce que اليوم جارنا عزيز علينا ونحبوه كامل، على هذاك اليوم قررت اني نروح للعرس. كيما شفتوني ندير في ال vernis. وهنا وجدت هاد la robe soirée، هاد la sandale اللي لبستها كذلك معاها. دوك نديكم la salle des fêtes وانتم تشوفوا وتحكموا، يعني وتشوفوا بعينيكم وتحكموا. هنا وجدت les bijoux ديالي كذلك اللي كنت مخبياتو، كما قلت لكم عندي مده ما حضرتش العراس. Alors اليوم جبدت، ما نكذبش عليكم، اليوم روبلتها، جبدت كلش اللي كان مخبي وديتكم معايا باش نحو شوية ضيقه الخاطر. هنايا دخلت على salle des fêtes، هاد ال parking، يعني كاين parking خاص بالنساء بالرجال. هذه la rentrée تاع la salle، انا اول مرة ندخلها، ما نكذبش عليكم، وديتكم معايا باش تشوفوها. هنايا كاين هاد la chaise تاع العروسة، يعني شوفوا الصاله لداخل وانتم اللي تحكموا، يعني بلا ما نقول لكم انايا الصاله كانت كبيرة واسعة نظيفة، sanitaire نظيف، مطعم تاعها كبير، la cuisine، la chambre اللي بدلو، يعني كل حاجة كانت فيها مليحة. شوفوا انتم بعينيكم وحكموا. انا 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 وانا انا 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 الوحدانية الوحدانية، انا قليلة الوالية، عولوا صدوا عليا صدوا عليا، مالهم مالو مالي ولاد بلادي مالي مالي. ولا تعلم بينا يا شفتهم. يعني كي جيت لقيتهم حطوا هاد المسكوتشو مع القهوة والحلوه هذه اللي كانت دزيريات وبقلاوه، حطوها مع لاتاي. خدمتها الحلوة على فكرة خدمتها خت العريس، يعني تخدم الحلويات، اللي حاب يكوموندي عندها تخدم حلويات ما شاء الله، يعني عليها بكل صراحة وبكل مصداقية تخدم حلويات ما شاء الله. اللي حاب يكوموندي عليها يعني نبعث له الرقم تاعها في القليعه. هنا العشاء كان بالطبع كما شفتوا كانت شوربة، كانت شطيطحه لحم، داروا كذلك طاجين حلو و la salade اللي راكم تشوفوا فيها. يعني المهم هذا عريسنا دركا، يعني عريسنا هنا مع العروسة ديالو راهم داخلين الصاله. ربي يبارك لهم وربي يكمل لهم كما قلت لكم ان شاء الله، ويعمر حزامهم ان شاء الله بالذريه الصالحة والعقوبة اللي مازالوا. وان شاء الله تكونوا juste شفتوا معايا يعني عرس ديالنا اللي حضرناه، وان شاء الله يا ربي المرة الجاية نزيدو نشوفوا حاجات شابين على تقاليد القليعيين. يعني تقاليدنا رائعة، جميلة جدا، حلوياتنا عشانا كامل بالطبع، يعني ان شاء الله. فرحت من ربي كتبني ليك، عرفت ننسى بصح انت unique، mon rêve تكوني معايا، انا نصلي وانت يا مورايا، نعيش معاك قصة صغارة، c'est-à-dire ma femme.